القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. صدق الله العظيم. الصحابة رضي الله عنهم سمعوا كلام الله عز وجل ففهموا فعملوا، كانوا دعاة إلى الله وإلى رسول الله. من القصص التي غير الله بها، غير بالقرآن أناسا كانوا مشركين، بل كانوا صناديد وسادة في الشرك والكفر، فانقلبوا بعد ذلك إلى صحابة كرام رضي الله عنهم وأرضاهم. لعلك سمعت أيها المشاهد، لعلك سمعت أيها الأخ الحبيب عن سيدنا سعد بن معاذ رضي الله عنه الذي اهتز له عرش الرحمن حين خروج روحه. قصته عجيبة في تغيره بكلام الله عز وجل. كان النبي صلى الله عليه وسلم أرسل مصعب بن عمير رضي الله عنه إلى المدينة داعيا إلى الله قبل مقدم النبي وهجرته إلى المدينة، فكان يتجول على دور الأنصار دارا دارا بيتا بيتا يدعو إلى الله. ومن القصص أنه ذات يوم أخذ أسعد بن زرارة رضي الله عنه، أخذ أسعد بن زرارة مصعب بن عمير إلى دار بني عبد الأشهل، إلى دار سعد بن معاذ، وكان سيد قومه، فجلسوا تحت شجرة يدعون إلى الله، فاجتمع لهم بعض المسلمين، فسمع بذلك سعد بن معاذ، وكان معه أسيد بن حضير، وكلاهما مشرك على دين قومه. فقال سعد بن معاذ لأسيد بن حضير: اذهب إلى هذين الرجلين فانههما واطردهما من دارنا، فإنهما أتيا يسفهان أحلامنا وضعافنا. فأخذ أسيد بن حضير حربته وذهب إليهما، ووقف عليهما متشتما غضبانا وقال: اذهبا عنا إن كانت بأنفسكما، إن كانت لكما حاجة بأنفسكما. فقال مصعب بن عمير: أو تجلس فتسمع، فإن رضيت أمرا وإلا عزلنا عنك ما تكره. فركز الحربة وقال: أنصفت، وجلس، فدعاه إلى الله وقرأ عليه القرآن. وجاء في الرواية أنه قرأ عليه الآيات الأول من سورة الزخرف، وسأقرأها الآن فاسمعها. قال الله تعالى:
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون إلى آخر الآيات. وفيها آيات بينات تبين عظمة الله وقدرته وفضله على الإنسان. نعم أيها الإخوة الكرام، فيقول الراوي: فوالله عرفنا في وجهه الإسلام قبل أن يسلم. والكلام عن أسيد بن حضير رضي الله عنه في تشرقه وتسهله، فقال: ماذا يفعل أحدكم إن أراد أن يدخل في هذا الدين؟ قالوا: تذهب فتطهر وتطهر ثوبيك وتشهد شهادة الحق وتصلي ركعتين. ففعل، ثم أخذ حربته وقال: إني ذاهب إلى سعد بن معاذ، والله لئن اتبعكما لا يتخلف عنه رجل ولا امرأة. فذهب إلى نادي قومه، فما أن رآه القوم حتى قالوا: إن أسيدا رجع بغير الوجه الذي ذهب به. نعم، غيره القرآن حين سمع كلام الله تبارك وتعالى، تغير من الشرك إلى الإيمان والإسلام. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم الهداية بكلامه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.